السلام عليكم. جبت لكم صابلي شباب بزاف تاع العيد، غادي يعجبكم، جاي طري كيما راكم تشوفوا وما فيش مكونات بزاف. وانا la quantité اللي غادي نعطيها لكم دروك دارت لي 25 حبه صابلي، فيه زوج حبات بيض اللي غادي نبداو بهم هما الاولى، نحلوهم في récipient يكون كبير ونزيدو معاهم قرصة ملح و120 غرام تاع سكر ابيض عادي، ونبداو نحركو فيهم، نسيو ندوبو هذاك السكر تاعنا مع زوج الحبات تاع البيض حتى تتقل واللون يولي فاتح شوية. نزيدو عليهم واحد الكاس تاع زيت ولا 200 غرام تاع زيت، ونقعدو نكملو في التخلاط حتى يدخل معنا هذاك الزيت. نديرو شكاره ولا واحد 7 غرام تاع سكر فانيليا و120 غرام تاع مايزينا، هذه نزيدوها تاني فوقهم مع الخليط، ونكملو نخلطو غير بشوية حتى يتجانس لنا الخليط كيما راكم تشوفوا، ونخلطو غير بال fouet. Bon هذه la pâte sablée بال fouet و spatule، ما فيهاش يدك ولا ما غاديش قاع ديري يدك. نزيدو معاهم هاد 10 غرام تاع خميره الحلويات و 350 ولا 360 اللي هي 360 غرام تاع فرينه، نزيدوها غير بشوية، ça dépend الفرينة اللي تاكلكم. Bon انا مولف ندير 350، بصح في هاد la recette كلات لي 360، درتها على مراحل. في التالي شتها شوية زدت لها 10 غرام تاع فرينه. En tout cas دوك نوريكم القوام النهائي باش تعرفوا. نزيدوها على مراحل كما راكم تشوفوا، انا زدتها على 4 خطرات 360 غرام فرينه. كي تبدا تتلم لنا ça y est نحبسو spatule parce que غادي تولي تلصق لنا، نكملو نحبسو plutôt ال fouet parce que غادي تولي تلصق لنا، نكملو غير بال spatule كيما راكم تشوفوا، ما نعجنو ما والو، غير نلمو الفرينة مع السوائل اللي درناهم في الاول و ça y est. C'est-à-dire غادي نحطو الفرينة وندخلوها، هذا مكان. ها راني زدت الكمية التالية تاع الفرينة ونكمل ندخلها غير بال spatule كيما راكم تشوفوا، ما نعجن ما c'est-à-dire براحة pâte sablée ما تنعجنش. لموها كيما هكا كي يتجانس لنا كاع المكونات وتولي كيما هكا تدخل صباعك يقعد وما يلصقش. هذا هو القوام تاع القوام النهائي تاع العجينة. شولا اللي نحطوها تريح في ال frigidaire minimum واحد نص ساعة، يعني اقل حاجة نص ساعة في الفريجيدير. كي نخرجوها ما نعجنوها ما والو، غير نلموها هكاك شغل نعاودو نطلقوها parce que غادي تخرج من الفريجيدير شوية قاصحة، نعاودو نطلقوها شوية بالحرارة تاع اليد تاعنا و ça y est. نديرو نخدمو ب deux papiers cuisson اللي هو ورق الزبدة، نديرو واحد من الفوق وواحد من التحت باش تتمشى لنا. Sinon لا بغيتو ديرو فرينه خدمو بفرينه تاني اي باش ما تلصق لكمش و ça y est. نجيبو الطابع تاعنا ونبداو نطبعو كيما راكم تشوفوا. الطابع تاع الصابلي راه باين، هذا الصابلي تاع العيد قلت لكم غادي تخرج لكم 25 حبه كمية اللي درتها. جاي طري شباب بنين، وهذاك الزوائد اللي نقلعوهم نديروهم في ال sachet تاني باش ما يروحولناش، ونستفوهم في ال plat كيما هكا، وندخلوهم يطيبوا 10 دقائق على 180 درجه، 10 دقائق على 180 درجه. كي يخرجوا نديروا لهم sucre glace من الفوق، نديروا لهم اي نوع تاع confiture تبغوه. انا درت fraise، اللي يبغي يدير مشماش يدير مشماش، bon المشماش هو la base، mais ال fraise ثاني يجي شباب، وهذيك la couleur الحمراء تجي تعطي نظره شابه في الحبة. كيما راكم تشوفوا نعمروا الوسط تاعه ثاني بال confiture باش تعطينا منظر شباب. ايوا هذا هو زعما هو في الكو يجي شباب، même العجينة هذه طرية طرية بزاف وحاجه شابه، كاطو تاع العيد الكبير. ان شاء الله تعيدوا بالصحة وتجربوها وتعجبكم. انا خرجت لي 25 حبه، هادو الكمية خرجت لي 25 حبه. تبغوا تدوبلوا باش ديروا 50 حبه تاع صابلي، نتوما احرار. ايا بارك الله فيكم، تعيدوا بالصحة وستر، وديروا لنا j'aime و abonner و commentaire شباب. بارك الله فيكم.